البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن حال. اولا مرحبا والف مرحبا بكم في قناة ايمان ارتيزان. بالنسبة للبنات اللي اول مرة غادي يشوفوا الفيديو ديالي، مرحبا والف مرحبا، ديروا جولة في القناة وشوفوا الفيديوهات ديالي، الا عجبتكم شاركوا في القناه. وبالنسبة للبنات اللي déjà مشاركين، تحية كبيرة لكم و مرحبا بكم حتى نتوما. اولا بغيت نقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديو اللي درت قبل ديال ال giveaway. شكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الزوينه. بالنسبة للبنات اللي باقيين ما شافوش الفيديو، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف وفي التعاليق باش تشوفوه، وان شاء الله تقدر تكون وحده فيكم عندها الحظ انها تفوز بالجائزة ديال ال giveaway اللي هي عبارة على هاد ثلاثة الايات اللي في الخلف ديالي، واللي كيكونوا عليهم بزاف الاسئله. المهم البنات، حظ موفق للجميع ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم اكيد غادي تلاحظوا انني لابسه نفس اللبسه اللي كنت لابسه في هذيك ال giveaway. فعندي هنا شي حوايج، شي حويجات كنت خديتهم في هذاك النهار، شي حويجات كنت خديتهم من غد الليل، وشي حويجات كنت خديتهم مرة اخرى. فقلت هذه الفرصة ان شاء الله نشاركهم معاكم. المهم شي حوايج يعني ملابس، شي حوايج مواعن. المهم رمضان جاي، ضروري خاصنا فيما نلقاو شي حاجة ناخذوها، غير يعني نجهز رمضان ان شاء الله. والله يلحقوا لكم بالصحة والسلامه، والله يرزقكم كل ما بغيتو في خاطركم. ما عرفتش شنو باش نبدا البنات، واش نبدا المهم ما كاينش بزاف المعينات، غير شي حوايج قليله، غير شي حوايج اللي صراحة عجبوني بزاف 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 وقلت نشاركهم معاكم، لان الصراحة شي حاجة اللي زوينة وشي حوايج للملابس وصافي. المهم عندي لكم بالحويجات. اول حاجة البنات، بغيت نوريكم هاد بحال الشكل ديال الكارديغان هذا. خديته، كنت خديته من مارشل. هذا خديته قبل من نهار ال vlog، كنت خرجت انا وبابا وكنا مشينا قضينا واحد الغرض ومشينا درنا واحد الدويره في مارشل. بصراحة ما صورت لكم هذاك ال vlog، وخديتهم الصراحة وكانوا عجبوني. المهم نشارككم معكم البنات. والصراحة يعني فيما كنمشي للمارشل ولا هذا كيبانوا ليا كاينين، يعني بحال عادو دارجين، يعني كاينين بالكم وكاينين بلا كم. صراحة زوينين هكا، كتلبسيهم هكا مع شي لبسه اللي كتكون مثلا يعني لون واحد ولا شي فيها شي لون من الالوان اللي فيها، يعني عندها علاقة بهذا اللون، كتجي زوينه. وباش عجبتني يعني حتى الثوب ديالها والزواقه ديالها يعني زويونه. نوريكم البنات الثوب ديالها عن قرب، ها هي، ومفتوحه من القدام، ما فيها لا لا والو، وفيها قبيه بحال هكا. خديتها من مارشل، الثمن ديالها 16 دولار و99، بحال تقولوا 17 دولار. صراحة بالنسبة لهذا الكارديغان هذا هو الثمن ديالهم، يعني كيتراوح ما بين 13 دولار و 19 دولار تقريبا الثمن ديالهم. ها هي البنات، طويلة مفتوحة فيها القبيه. خديت هذه بهذا اللون وخديت واحدة اخرى بهذا اللون. هذه ناقصه عليها شوية في الثمن ولكن زوينه، تجي بحال كان ما كان كنتي لابسه شي حاجه، لابسه مثلا جين ولابسه معاه شي body يكون يعني طويل شوية ولكن ما يكونش طويل بزاف، كتجي معاه زوينة بحال هكا. حتى هي نفس الشكل، مفتوحة من القدام، كارديغان وما فيهاش صداف، كمام. كما قلت لكم كيكونوا كمام وكيكونوا بلا كم. انا كنفضل يكون هكا بالكم طويله، لان بعد ما كتكوني لابسه هكا شي قويميجه كتكون طويلة ومستوره، ولكن كيكون عندها هكا نص كم كتجي بحال هكا زوين تلبسي فوق بحال هادو، احسن من انك يعني فضلت انني ناخذها بالكم على بلا كم. وبعد ما يعني بلا كم يجيو بحال كنيه مع شي، الا كانت عندك شي قويميجه كم ولكن ما طويلاش بزاف، يعني كتجي معاهم مزيانه. كما حتى هيايا الثوب ديالها هادي رطاب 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 بزاف وزوين. حتى هي فيها القبيه، يعني sportif، الشكل ديالها sportif، وفيها هاد الكم بحال هكا. وهذه طويلة شوية زايدة في الطول على الاخرى. هذه الثمن ديالها اقل من الاخرى، هذه 12 دولار 99، يعني بحال تقولوا 13 دولار صافي. وكنت خايده وحده اخرى عندي كحلة حتى هي زوينه، ولكن déjà ملابسها و déjà مستخدماها صافي. خديت هاد السروال ديال هذا، حاجة عاديه، سروال ديال كحل كان خاصني. هذا خديته ب 16 دولار و 99. المهم سروال جين صافي عادي. هادي كنت خديتها فاش مشيت لهذا. فاش كنت مشيت ل Walmart واحد النهار، ما عرفتش يكون واش قبل من هاد النهار ولا في هاد النهار، المهم ما عقلتش واش خديتها في نفس هذاك النهار ولا. المهم هذه كنت خديتها غير من Walmart، وكنت خديت معاها شي حوايج اخرين، بالحق ما عرفتش واش كاينين في الدار ولا كاينين في الطوموبيل. مشيت بغيت على حسب مشيت ل Walmart نردهم، ما عجبونيش ملي جبتهم من الدار، ما عجبونيش في اللبسه، وملي ما كفانيش الوقت باش نمشي ل Walmart باش نردهم. راهم باقيين عندي، ولكن ما كاينينش دابا في ايدي باش نوريهم لكم. غتكونوا الا شفتوا ال vlog غتكونوا شفتوني صورتهم شي لحظات. صافي خديت غير هذيك هي اللي خليت من Walmart. جاتني زوينة في الثوب ديالها وحتى في الشكل ديالها مبطنه. كنت واقيلا حتى هي وريتها لكم في ال vlog اللي كنت مشيت فيه ل Walmart. هذه الثمن ديالها 12 دولار 92. بالنسبة للبنات اللي بحال كانيا كيحقروا بحال هكا الحوايج ديال Walmart، حوايج Walmart راه ماشي كلهم خايبين، كاين فيهم شي حوايج اللي زوينين. انا كيعجبوني البيجامات ديال Walmart، البيجامات ديال Walmart كيحمقوني. يعني كنقدر مثلا ناخذ البيجامه من Walmart وكتصدق ليا احسن من ناخذها مثلا من Kohl's ولا من بلاصة اخرى. صراحة كيكونوا زوينين. هذا هو الشكل ديالها، صراحة زوينة هذه، عجبتني. بحال كتلبسي معاها شي حاجه، شي بوليرو، ماشي بوليرو، شي كارديغان طويل بالبيض وشي سروال هكا ديال الجين بالبيض، تجي زوينة الصراحه. وديري معاها شي زويه هكا بالبيض ولا باللون ديالها قال يجيك احسن، تجي زوينه. شنو اخر؟ صافي قال هادشي اللي بالنسبة للحويجات. شنو اخر خديت؟ واحد الحاجة بغيت نوريكم البنات، كنت déjà وريتها لكم في واحد ال vlog سابق، ولكن واحد البنت قالت لي عافاك ايمان لما وريها لينا قريبه، وهي هاد السبرديله اللي كنت خديت من Macy's فاش كنت دايرة ال vlog انا وغزلان. وواحد البنت طلبتني قالت لي ايمان عافاك لما صوريها لينا قريبه، راه عجبتني. فانا قلت نعاود نوريها لكم عن قرب ونقربها ليها باش حتى لا بغات لا تعرفها. ها هي الشكل ديالها، هادي Guess. ها هي. المهم هادي على قبل البنت اللي طلبتني، داكشي علاش عاود بغيت نوريها لكم. هادي راه باقا ما لبستهاش، المهم غير على حسب الطلب ديال البنت قالت لي ورينا قريبه. المهم يقدر تكون شي بنت اخرى حتى هي تبغي تعجبها تبغي تاخذ بحالها. الصراحة البنات هادي مريحه في اللبسه، مريحه بزاف بزاف بزاف، اللبسه ديالتها مريحه. وكنت نيت في ال vlog قلت لكم كتحيره بينها وبين هذيك الاخرى ديال Michael Kors. وواحد المتتبعه ديالي كنتواصل معاها كنهضر معاها، هضرت معايا قالت لي ايمان مزيان من ما خديتيش هذيك ديال Michael Kors، قالت لي عيانه، قالت لي عندها بحالها. كما قلت لكم في الفيديو، قلت لكم فاش لبستها قلقتني من الجهة الفوقانيه ديال رجلي، ديال عرفتي ديك البلاصة الفوقانيه ديال الرجل قلقتني فيها، حسيت بها بحال محطوطة لي على قلبي، حسيت بها مخانقاني. يعني ما كنحملش انا ديك البلاصة تكون عرفتي ديك السبرديلات اللي كتكون عندهم هاد الجهة هادي شوية طالعه بحالك، ما كيعجبونيش، ما كنبغيش نبقى محطوطة على ديك البلاصة، كنحس بهم بحال مقلقيني. وقالت لي فعلا، قالت لي حتى هي عندها نفس المشكل. المهم انا سمعت شي صوت في الخلفية، غير سمحوا لي راه الوليدات كاينين في الدار وراكم عارفين اللي عندها الوليدات ما عندها ما دير. هذا هو الشكل ديالها من اللور. المهم هذه مريحه الصراحة زوينة. المهم انا كما كنت قلت لكم في داك الفيديو كانت خاصني سبرديله بيضاء، لان بعض المرات كتلبسي شي الوان فاتحة كتبغي سبرديله بيضاء، ما كتبغيش يعني تلبسي مع سبرديله كحلة ولا شي لون اخر ما تجيش معاها. المهم البنات من بعد ما خديت سبرديله بيضاء عاد كنقلب على sac بيض. عاد تكونوا تشوفوا ال vlog اللي مع غزلان شحال كندور نقلب على sac بيض، ما لقيتوش كنا في Marshalls. المهم الغد الليل عاد تكونوا شفتوا ال vlog، كان ما عرفت كنت شفتوه ولا ما شفتوش، كانت غنمشي هذا تقد على قبل التحضيرات ديال ال birthday ديال ولدي. فمشيت غير بالصدفة ال Ross قلبت فيه لقيت فيه بزاف السيكان بيضين، وكنت حالت ما بين يعني عدد منهم، حالت ما عاد كنقول واش ناخذ هذا ناخذ هذا ولا ناخذ هذا. وكنت في هذاك ال vlog كنت تلاقيت على برا، تلاقيت مع واحد السيدة متتبعه وجات سلمت عليا وفرحت بيا مسكينه. وملي دخلت ل Ross دخلت حتى هي، تلاقيت مع عاوتاني ف Ross، تلاقينا بحال مرة مرة كنتلاقاو. فملي كنت واقفة حيره كنشوف هنا ناخذ هذا ولا هذا ولا هذا ولا هذا. قولوا البنات واش نتوما كتوقع عليكم كتكونوا باغيين شي حاجة وكدير لكم كثر من الخيار كتدوخوا. قلت لها جي قولي لي، قلت لها عزلي معايا. المهم تقول لي عجبها هذا وخديته على الذوق ديالها، يعني انا كان عاجبني، وملي قالت لي عجبها هذا اكثر من الاخرين قلت لها صافي، قلت لها حيت انا اصلا عاجبني، فكنت حيره، فقالت لي هذا احسن بان احسن. فخديته الصراحه، خديته عجبني. غير هي ملي جيت للدار، انا من علاش انا كنت بغيتو، جاني بحال الماركة ديال السبرديله، يعني الا تلبسوا مع بعضياتهم غادي يجيو ماتين مع بعضياتهم. ولكن ملي جيت للدار وانا نبقى نشوف وانا نقول في هاد السلسلة بالفضي، قلت كون كان سلسلة بالذهبي غادا تجي نيشان. فان شاء الله دابا انا باقا ما محيداش منه التيكيتا. البنات اللي عيسولوني الثمن ديالو شحال داير، الثمن ديالو في فروس داير 30 دولار، هما كاتبين compare تاع مع 54 دولار، يعني الثمن ديالو الاصلي بحال تقول 54 دولار، ولكن روس داير ليه 30 دولار. فانا ما بغيتش نحيد ليه التيكيتا حتى نشوف الا بغيت نمشي لهكا بيرلانتون ندير فيه شي دويره، الا لقيت شي حاجة اللي عجيني مع السبرديله بيضاء تجيني حسن غادا ناخذها، الا ما لقيتش غادا نخليه غير حاله. ها هو البنات، نصور لكم عن قرب شو كيدير، simple وزوين، يعني فيه غير سلسلة وحده، simple زوين، وهذاك النوع ديال السيكا اللي كيعجبني انا. نتوما دوما déjà تكونوا عارفين، يعني déjà قايلها لكم البنات اللي متبعيني، كيعجبوني انا هاد السيكا اللي كيكونوا الصمته ديالهم طويله، كيتحطوا بهاد الطريقه، واللي كيكونوا صغيورين ومضيفين. ما كيعجبونيش داك السيكا المهرتكين الكبار، كيعجبوني السيكا اللي كيكونوا الفورمة ديالتهم مجموعه، ما كيكونوش مشتين. صافي، هذا بالنسبة لل sac. دابا لا، باقي حاجة بغيت نقول لكم، عندو الماعن، ولكن باقي حاجة اخرى. المهم هذه حاجة اخرى حتى هي، خديتها هذاك النهار في داك الفيديو اللي كنت شاركت معكم. كنت وريتها لكم فاش كنت كندور، ولكن كان وريتكم بالالوان، ولكن ما كنتش وريتكم في الحقيقة هذه، وكنظن ما صورتش لكم فاش كنت كندور حداها، لانني بديت كنتعزل صافي حتى باغا نشري. خديت هذه السنيديله هذه ديال صيفيه. عرفتوا بعض المرات كنبغيو نخرجوا غير هكا ال parc، ولا نبغيو شي بحال هكا البحر ولا شي حاجه، كنبغيو شي سنيديله اللي تكون خفيفه. خديت هذه ديال مايكل كورز، خديتها بنمره شوية كبر من النمرة ديالتي بنص نمره، على قبل نكون مرتاحة فيها، حيت جاتني شوية ملي خديت النمرة ديالتي جات قدي، ولكن جاتني شوية مزيره من هاد الجهه، وانا كنبغي نكون مرتاحة في الصباطه، فخديتها نص نمره كبر من النمرة ديالي. هذه خديتها من مارشلز، الثمن ديالها 20 دولار، كاتبين فيها compare، يعني الثمن الاصلي ديالها 30 دولار، ولكن في مارشال كيكونوا ناقصين في الثمن، ديما الماركة في مارشال كتكون ناقصه في الثمن. فدايره 20 دولار هذه، ولكن اللبسه ديالتها زوينة مريحه. كما قلت لكم، يعني ملي خديت النمرة ديالتي جاتني شوية ما مريحه، حتى ما كنت باغا ناخذها، وانا نقول اجي نعزل نص نمره زايدة على النمرة ديالي، وملي هكا لبستها حسيت بها مرتاحة وزوينه وخفيفة خفيفة يا البنات، حتى خفيفه. صافي، دابا سالينا من الحوايج. دابا غادي نوريكم شي حاجة ديال الماعنات. خديت هادي ديال البيض. دابا رمضان جاي، كتبغي تحطي البيض ضروري، فهادي تجي زوينة هكا البيض، كيجيو فيها البيض نصاصيين زوينين. خديت هادي، الثمن ديالها هادي 5 دولار و50 سنت. صراحة الثمن ديالها زوين، هو الثمن ديالها الاصلي 96، ما ناقصش منها بزاف. ها هي البنات، شو كان زويونه، حتى الشكل ديالها ديال البيضه، الشكل ديالها ديال البيضه. ولقيت غير وحده الصراحه، كون لقيت جوج كنت غناخذ جوج، بحال كتكون عندك شي عراضه كونوا فيها الرجالة والعيالات ولا شي حاجه، تحطي واحد الرجالة وواحد العيالات، كتجي زوينه. هيا كنت لقيت واحد الشكل اخر وريته لكم في ال vlog فاش خديت هذه، خديتها من مارشال حتى هي، ولكن من بعد وانا نطلق مع هذه جاتني تكون احسن من الاخرى. اخرى خاصك تحطي البيض كامل، ولا حطيتيه نصاصي ما عيجيش المنظر ديالو زوين. صافي قلت انا هذه تجي فيها البيض نصاصي حسن. المهم شنو اخر غنوريكم هادشي بالترتيب، الترتيب فاش لقيتو. عاوتاني من مارشال. صراحة هادو الصراحة على قبل هادو انا بغيت ندير هاد الفيديو باش نوريهم لكم وتشوفوهم، حتى زوينين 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 بزاف. شوفوا البنات هاد ال set ديال الجبيبنات شو كيدايرين، فيهم اربعه، خديت انا جوج منهم، جوج set منهم. déjà حليت وحده، راه هادو فيهم عاد ثلاثه، الرابعة والله ما عرفت فينا هي، ف مودره ليا ما عرفت تخلطه مع الماعن. ف déjà حليت وحده. شنو درت فيهم البنات هادو فاش كنت حطيتهم؟ درت فيهم هكا لويزات و في ال birthday ديال ولدي حطيت فيهم هكا لويزات و الكركاع وال pistache، جا المنظر ديالهم الصراحة زوين في الطبله. هاما، وهادو راه باقا ما حليتهمش، هاما. كتفرشوهم. فكرت انا بحال رمضان جاي هكا تحطوا فيهم كما قلت لكم هادشي ديال اللويزات، كريكعات، هادشي، ولا تحطوا فيهم كاسلو، ولا تحطوا فيهم نيت الشلاضه السلطه. المهم يعني شله ما يتحط فيهم البنات. المهم خديت منهم يعني 4 على 4 هي 8، هادو دايرين 7 دولار و99 سنت، يعني بحال تقولوا 8 دولار. وعجبوني الصراحه، عجبوني، كيجيو هما بحال هكا. وفي نفس النهار خديت هادي، ها هي هادي دايرة 5 دولار و99. هادي كتجي زوينة بحال هكا الا كانت عندك شي كيكة صغيرة ولا شي حاجة صغيرة تحطيها مديوره ولا شي حاجة، تجي زوينة. حتى عندكم بحال كان كيكة تبقى لكم حتى تاع صغيرة، بحال مثلا تبقى لكم كيكة منها وتبغيو تقطعوها طروفه وتحطوها فيها، تجي زوينه، المنظر ديالها يجي زوين. صراحة عجبتني، ونفس الديكور، شو نفس الديكور. كنت لقيتها في نفس النهار وخديتهم في نفس النهار. والغد الليل ملي مشيت نتقضى على قبل كما قلت لكم التحضير ديال ال birthday، مشيت عاوتاني لل Marshalls ولقيت هادي، ها هي الشكل ديالها الصراحة زويون زويون بزاف، بحال عاوتاني في رمضان. يعني دابا حنا كنهضروا على رمضان لان رمضان جاي، هو ديال كتبغي الحطه وداكشي يكون متول زوين. بحال كان عندك شي طبيسيل صغير فيه هكا الفاكهة ولا شي حاجة وتحطيه هنايا وتديري فوق منه هذا وتخليها هكا فوق الطبله، يعني ولا طبيسيل ديال السلونيس، بعد ما كنديرو سلو كناكلو منه كيبقى، تقدري غير هكا تضرقي عليه وقت مرة مرة دوزي ليه. عاوتاني الطبيسيل فيه داكشي ديال المكسرات، التمر حتى هو يكون في شي طبيسيل تحطيه لداخل وتضرقي عليه بحال كيجي المنظر ديالو زوين. شوف صراحة زوينة زوينة بزاف. هذه خديتها من Marshalls، الثمن ديالها 9 دولار 99، بحال تقولوا 10 دولار. صافي، اخر حاجة عندها علاقة مع هادو. هذه ما خديتهاش نص النهار، خديتها لغد الليل، واللي هي هذه، ها هي حتى هي فيها اربعة طبيسلات. بغيت نحلهم باش نوريها لكم. حتى هي خديتها من Marshalls، فيها اربعة طبيسلات، الثمن ديالهم 9 دولار و 99. المهم نقربهم لكم البنات باش تشوفوا الشكل ديالهم كيفاش داير. شتي هذا من اللور كيبان من اللور، ملي كتلمسوهم من اللور يعني كتحسوا بهم يعني خارج داكشي، يعني كتحسوا بالملمس ديالهم، ومن الداخل ملسين. ها هما من الداخل وها هما من برا. شوفوا البنات، حتى هما فيهم اربعه، ها هما اربعة الوحدين. فدابا عاد عندي هاد ال set فيها هادي هكا مدوره، فيها هاد الطباصل. قلت هاد المرة اللي مشيت لل Marshalls ولقيت اربعة الطباصل اخرين ناخذهم، وفيها هاد الجبيبنات حتى هما هكا نيا، خديت منهم 8، خديت منهم جوج. قلت يعني هاد المرة فما نمشي هكا ال Marshalls وبان ليا هادو، يعني بان لي يعني بحال غيكونوا كيتحطوا حاليا وبانوا ليا، غادا نعود نهز منهم ان شاء الله، لانهم صراحة عجبوني زوينين. يعني حتى الا بان ليا شي شكل اخر ديالهم، يعني مثلا شي طباصل طوال وطباصل يعني مربعين كبر من هادو ولا شي حاجه، نقدر نهزهم. يعني هم الصراحة عجبوني وجاتني غدا الا كملت لهم ال set ديالهم غادي تجي set زوينه. المهم البنات، هادشي اللي كاين بالنسبة للمشتريات اللي كنت قلت لكم غادي نشاركهم معكم، كنت وعدتكم انني نشاركهم معكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. اذا عجبكم خليو لي like، خليو لي تعليق، وقولوا لي كيفاش جاكم هاد المعينات. قولوا لي نتوما بديتو كتحضروا رمضان، بديتو كتجهزوا، بديتو كتشريو، بديتو كتصايبوا. المهم البنات ما تنساوش حكا المسابقة راها باقا قائمه. ان شاء الله تكون الفائزه وحده منكم، تكون المحظوظه وحده منكم. بالنسبة للناس اللي باقيين ما شافوش على المسابقه، غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف وكذلك في التعليق باش تكون نتوما عندكم فرصة بالفوز بوحده من هاد اللوحه، يعني مجموعة ماشي وحده، مجموعة هاد اللوحات بثلاثه. يعني الفائزه غتكون وحده والجائزه غتكون عبارة على ثلاثة اللوحات ديال المعوذتين والاخلاص. المهم هادشي اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم. دابا نقول لكم السلام عليكم، في امان الله، وشكرا جزيلا لكم.